الليل يا صقر الصقر الجارح عينه تلاقي النخله به والواحه لا تزعل قال الليل يا صقر الصقر الجارح عينه تلاقي النخله به والواحه يصعب على الصياد ولا الشارح انه ياخذ النخله تفاعه لا تزعل ليله طريق البارح احزم مقطف من زهور الواحه واحضر معي غدر عبد الصالح ما دام في سالم الساعه قالوا حضر معي راح عبد الصالح ما دام نفسي ساليه مرتاحه هرش ثوبه حضر شمه ناضح والشاذي مدروح فوق الواحه خل القلم دي لونها ابيض فاتح يمشي يقطر يمشي تقطر نيزه واسماحه وجهت هانينا مران الصالح مذاقها مثل العسل فجباحه من ربعه اصحاب المسار الواضح مساله فيها صغر الساعه قال وجدت هاني نبان صابح مذاقها مثل العسل فاشباحه من ربع اصحاب المسار الواضح مساعدة قيثه صقور الصيحة صا شامخ ضم اللنصب وقمة رازح في القطاع والعجاج احزاحه يا اصلح جنبي والعيال القارح وبندبي والسلة الدباحة يا صل مبني بالكرم في صامح حد الفرح خربه وشرقه راح لمسا عليه الضيف غادي رايح يحمل معاه سمح النفاحة قال اجمل سلام الود يا ابو صالح خذ مقفل واستلم مفتاحه جباك يا قد من قدر الشاجح والدك والمغترب في الباحه والله يعينك يا المدير الناجح وعد الله فايد نفاحه قال الله يعينك يا المدير الناجح وعد الله فايد نفاحه ومن خسر لجل المخوه رابح بعد التحب بعد التحب ما تخلق للراحة صلاة تقشى دي دخلها فاتح أم القرى والبال يشفى جراحة نور القلوب القدوة المتسامح لطابة جدي يبري فوق جراحة.